فرحانين بزاف لتواجدنا هنا في الجزائر العاصمة لمأدبة غداء اللي نظمناها مع إخواننا وأخواتنا الصحافة وأصدقائنا الصحافة لهدف واحد، هو لشكرهم على مرافقتهم وعلى وفائهم طوال عام 2025 مع علامتنا LG Electronics Algérie. كانوا معنا في كل المبادرات الخيرية اللي درناها، كانوا معنا في المنتوجات الجدد اللي قدمناها للسوق الجزائرية، وأيضا كل ما يصرى في شركة LG Electronics عالميا. Donc الهدف الوحيد لهذا الغداء هو لأن نشكرهم على صداقتهم وعلى وفائهم، ونتمنى ان شاء الله العام المقبل يكون عام مبارك للجميع، لاهالينا ولاولادنا، وان شاء الله مع شركتنا LG Electronics Algérie راح نكملوا في المبادرات الخيرية وفي ابتكارات تكنولوجية جديدة ان شاء الله.